بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أن هذا يا أخونا من ليبيا بعث لنا فيديو عنده فيه مشكل، وهيك يعني فيديو ما شاء الله واضح ومفهوم. هيك الفيديوهات اللي يحبها عمك مختار، فيديوهات هيك تكون واضحة ومفهومة، والطلب واضح والتوضيح واضح ما شاء الله. يعني الواحد يقدر يخدم أو يجاوب وهو مرتاح، يعني ما فيش إشكالية. يعني خير من ساعات أحد يبعث لك فيديو لا صوت لا حد شيء، لا يقول لك بالله شوف لي الحل، ما تفهم شنو اللي يحب بالضبط. هذا أخونا بارك الله فيه بعث لنا فيديو ممتاز نعمل عليه شرح، وإن شاء الله ونفهموه شنو يعمل، نسمع منه ساعة المشكل وبعد نعمل الشرح. عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا عم مختار. لدي هذه التستاتا، نحن نسميها ببلدنا تستاتا. لا أدري ما بها، هي فيها شقوق وعملت لي كثير من المشاكل، منها الدخان الأبيض والبخار. وعندما قمنا بفتحها وجدنا بها عدد من الشقوق. لا أدري هل هي سترجع يعني تصلح أم نجيب واحدة بدلها. هنا بها شق بسيط لا يكاد يرى، وهنا الشق الأكبر، وهنا الشق الثالث، وهنا على ما أعتقد سليمة. وأرجو التوضيح ما أسباب هذه المشكلة، هل هي حرارة أم سوء في الوقود أم تشغيل أو المشي بها مبكر قبل لا تسخن السيارة. وشكرا لك عم مختار على التوضيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو بعد ما سمعنا المشكلة، هو أخونا هذا من ليبيا عنده مشكلة، عنده تستاتا هذه أو الكلاس فيه صارت له فيه إشكالية وحلة، ولقى فيه عدة مشاكل. نشوفوا المشاكل مع بعضنا. مثلا نشوفوا المكان هذا سليم ما فيه حد شيء، هو نظيف يعني ما يحتاج حد شيء. نشوفوا اللي بعده، هذا نظيف ما فيه حد شيء، لكن هو يعني يشوفوا ممكن يشوفوا نظيف. هنا شوفوا هنا الكلاس، هنا شوفوا الألحام اسمه السوس، وصل للجاناسيون تستاتا، وصل للجوان كلاس، وصل للجوان والسيلندر. هذايا مثلا يلزموا الحام، هذايا كيف وصل يلزموا الحام. يعني إذا كان باش يلحم عدة أماكن في الكلاس. نشوفوا هذايا مثلا، شفتوه هذا كيش مكسر. هذا شوف هذه مكان الشمعة وقت اللي تسخن المكان هذه هي تكسرت من جراء اما الحراره نتاع الشمعة او انتهاء صلاحيه الكلاس، يعني ما عادش عنده قوه. في نفس الوقت هذه تشوفوه هذه الخراب هذه نتاع هذوما الحفر الصغيرين او النقب الصغيرين، هذوما نتيجه ان من الانجكتير هذا من البخاخ، ان الديزل خارج من الموتور ما غير يعني ما غير نظام، يعني تلقاه يبخ بزياده، فعود يخرج دخان ورذاذ خفيف، قاعد يخرج كيل ميه، يعني قاعد يخرج ديزل صافي، والمحرك السخن ينزل عليه يسبب له المشكل هذه. يعني تشوفوا هذه الحفر هذه يسببها الديزل وقت يكون بارد، ومش بارد معناتها نتيجه البروديه نتاع المازوت ولا السياره مش سخونه مش حاميه، لا، نتيجه ان المحرك هذا يا اما قاعد يخدم في ظروف صعبه وكبيره وبارده وما فيش ترموستات، او قاعد يعني يعمل في حموله او سرعه قصوى اكثر من اللازم، يعني يكون عنده سرعه ويكون عنده حموله، يعني استعمال من غير نظام، استعمال يعني فوق الطاقه. تلقى العبايه يعبي في عوض، هو باش يعبي 1000 كيلو يعبي 2000 كيلو في عوض باش يجري
في ال 120 يجري في ال 170. كل الحاجات هذه تسبب المشاكل هذه كلها، مع صلاحية القطعة اللي هي عندها عمر معين. الألمنيوم هذا عنده عمر معين ويخرب، يعني يموت، لازم يتبدل، لازم يتغير، لأن ما عادش فيه حاجة اسمها مدى الحياة. لازم ننسوها الحكاية هذه. هذه المنظر الثاني، شوفوا الكلاس كيش مكسر. نشوفوا الشامبر هذه، احنا نقولوا مكان يسمى مكان السلندر هذا، شوفوا كيف نضيف. هذا الانجكتور نتاعو والبخاخه نتاعو سليم، شفتوه سليم 100%، لان لا عمل شق جهه الشمعه، ولا هو حفر عمل حفر ضم الصغيرين، ولا عمل حتى شيء. معناتها البخاخ هذا سليم. هذا الشامبر الثاني، نشوفوا كيف تكسيره من هنا، قد تكسيره هذه. طبعا هذا، واحيانا نراو ينجم يكون عنده مثلا الشماع يسخنوا ديما، ما يبطلوش تسخين ديما، المكان هذا يسخن برشا، ينجم يكون عنده العمليه هذه زادة. لكن الاغلبيه كل هذه الحاجات اللي تصير كلها تصير من السرعه ومن الحموله، ومن السرعه القصوى ومن الحموله وعمر القطعه. طبعا هو بدا يسوس من مكان، كل مكان بدا يسوس، ونشوف فيه السوس مكان في كل مكان بدا يسوس، نشوفوه في كل مكان بدا يسوس. هنا هذا مسوس، هنا مسوس، يعني هو بده الصلاحيه نتاعو الكلاس هذا انتهت. يعني ما غير ما يتعب روحه اخونا ويلحمه ولا كذا، لان ايش باش يلحم واش باش يخلي هو التكسيره ولا السوس ولا ايش باش يعمل. هذه كذلك في بدات تتشق، هذا هي كيف يعني كل الكلاس يعني بدا يتعب، بدا على الاخر كله يتعب، ما عادش فيه دواء يعني لكل الحاجات اللي فيه، لان مع مستحيل هذا بشي تلحم ولا ينجح زايد. يعني ما غير ما تعب روحك وتعمل مشاكل روحك ومش بينجح، لان كما قلت لك حتى ولو لحمت انت حتى كان باش تلحم مضطر انت باش تمسح الكلاس، مضطر باش تخرط الكلاس، بتعملها مسح. انت ولو مسحته المسافه اللي ما بين الفالف اللي هذه يقولوا هم الفالف، يقولوا احنا سوباب، المسافه العلو هذه ما بين السوباب والكلاس باش تنقص، واذا كان نقصت باش يولي البيستون يمس في السوباب ينزل، ما عادش يعني السمك نتاع التستاتا باش ينقص. ولهذا رد بالك، لا تمسح ولا تصلح ولا تعمل حتى شيء. خذها نصيحه من اخوك مختار، تشري محرك كامل وترتاح. تقول لي ما فهماش محركات ولا غالي، الله غالب، يعني انت باش تخسر. يعني انا نصيحتي ليك ما تخسرش عليه حتى مليم، هذا ما تخسر عليه حتى قرش تقولوا انتم، وترميه. بالنسبه للكلاس هذا الموتور انت حر، اذا كان ما تحبش تاخذ موتور كامل، ما تحبش تاخذ محرك كامل او ما فيش او غالي عليك، اقلهن تاخذ تستاتا كامله تكون ستاندار، نقولوا احنا تكون اصليه وراكبه، يعني كامله في بعضها، يعني تكون كامله راكبه، يعني تكون فيها سباباتها، يعني فيها فالافلها، فيها الحاجات اللي تحتاجهم كلها يكونوا موجودين فيها، ويفضل يكون فيها بخاخاتها، ويكون فيها يعني البنطريه نتاعها تقولوا هم، او الكلبتار. يعني اذا كان ما فيش حل، اما افضل حل هو محرك كامل، وترتاح وتخلي هذا احتياط. يعني اذا كان تقدر وموجود المحرك، حتى ولو تتسلف وما تخسرش برشا، خذ محرك. هذا نصيحتي ليك، لان الكلاس هذا ما عادش فيه، وما دام الكلاس هذا تعب بالدرجه هذه، معناتها حتى نفس الموتور تعب. انت ما صورتيش البلوك والبساتم، لكن نشوف نلقى فيهم اكثر من المشكله هذه. لو تشوف انت البيستون في يعني مكان البيستون في الشامبر هذايا، في المكان هذايا تلقاه مخربه كما هذا البخاخ هذا رد بالك ترجع، هذا البخاخ هذا ارميه، هذا خارب. البخاخ اللي كان في المكان هذا خارب، ما ترجعاش. هذه نصيحتي لك، لان هذا اذا كان انت باش تلحمه ويلزمه خرطان، ما عادش بيمشي معك مره واحده، ما عادش عنده حتى قيمه، يولي عندك مشاكل لا تحصى ولا تعد، وتخسر وبعدين ترجع من كنت. نصيحتي ليك خويا، غير محرك كامل اذا تقدر، اذا ما تقدرش شوف كلاس كامل اللي هو تستاتا كامله مسكره ستاندار اصليه، تركب طول، وان شاء الله ربي يوفق. ان شاء الله تنفعكم حالك منك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.